انت مين؟ انا ساعات بنتقد بلدي بس اتجنن لو حد اتكلم عليها غلط. انا لما الدنيا تضيق عليا احب انكد وهرج عشان دماغي ما تضربش. انا بحب اهرج كتير بس وقت الجد اوعى. بحاول اساعد غيري عشان ربنا يفكها عليا. بيقولوا عليا ما عنديش انتماء بس وقت الشده اتفرج عليا. انا مواعيدي مش مظبوطه شويه بس عند الجد ب100 راجل. انا واحد من الناس اللي بتتعصب بسرعه بس بسامح اسرع. عندنا عيوبنا بس مميزاتنا اكتر بكتير. نطور نفسنا، نطور مصر. مصر يا باشا. انا مصري الحمد لله. يا عم مصري والله. انا مصري يا برنس. طبعا مصريه. انا مصري يا عم الحاج. وانا كمان مصري. انا مصري.